شعب واحد من الشمال للجنوب، من الجنوب للشمال، شعب واحد، سلسلة وحدة، مترابطين بالأيادي، بدنا السلام. هيدا الشعب انحكم مدة سنوات طويلة من ناس ما عرفوا يحكموا، ما رح أقول أكثر، ما عرفوا يحكموا. بعتقد وقت الواحد ما بيعرف يعمل مهامه ينفذها لمهامه لازم يزيح ويعطي لحدا بيعرف، أو على الأقل غيره يجرب. هيدا كل شيء. يحيى لبنان، تعيش الثورة. هيدي السلسلة من صور لطرابلس، هيدي ايد وحدة، سني، شيعي، مسيحي، درزي، كلياتنا ايد وحدة. نحن طائفة وحدة وبلد وحدة وايد وحدة. نحن منا طائفية، نحن هلا عم نثبت للعالم انه نحن ايد وحدة، وهيدا يعني.